السلام عليكم. اليوم حتكلم عن اختبار الSAT. إيش هو الاختبار؟ إيش أقسامه؟ وأفضل المصادر المجانية اللي ممكن تستخدموها عشان تذاكروا وتحضروا لهذا الاختبار. اسمي هلا، أنا محامية وأختكم الكبيرة على يوتيوب، وأبغاكم تدرسوا في أفضل الجامعات الأمريكية. عندي سلسلة أعطيكم فيها خلفية عن ال5 الأجزاء الأساسية للتقديم على الجامعات، وخطة سنة بسنة توضح لكم إيش الأشياء اللي ممكن تركزوا عليها عشان تزيد فرص القبول. لو ما شفتوها ابدأوا هناك. أول شيء، إيش هو اختبار الSAT أو السات؟ هو اختبار معياري أو موحد تستخدمه كثير من الجامعات الأمريكية كجزء من متطلبات التقديم للجامعة. هدف الSAT إنه يقيس مهارات الطلاب في أشياء معينة. أولاً القراءة والفهم، ثانياً الكتابة واللغة، وثالثاً الرياضيات. عندي كم ملاحظة مهمة أبغى أقول لكم عليها. بين كل فترة وفترة اختبار الSAT يتحدث ويتغير، ومن هذه التغيرات إنه في سنة 2024 أصبح اختبار الSAT يتاخد أونلاين. يعني لما تروحوا مركز الاختبار لازم تجيبوا اللابتوب الشخصي حقكم وتكونوا محملين عليه تطبيق بلو بوك، لأنه من خلاله حتاخدوا الSAT. ما حتكلم بالتفصيل عن إيش الأشياء المسموحة أو الممنوعة في مركز الاختبار، بس ضروري تقرأوا هذه التعليمات، وححط لكم روابط مفيدة تحت في الوصف. الاختبار كله تقريبا من اختيارات متعددة، ما عدا كم سؤال في قسم الرياضيات تحتاجوا تكتبوا الإجابة على الكمبيوتر. وفي السنوات الأخيرة بعض الجامعات بطلت تلزم الطلبة باختبار الSAT، لكن لا يزال الSAT ممكن يكون إحدى نقاط قوتكم في ملف التقديم. مدة الاختبار تقريبا 2.5 ساعة، والدرجة النهائية حتكون من 400 إلى 1600. دحين حنتقل أتكلم عن أقسام الاختبار. الاختبار دايما بنفس الترتيب. القسم الأول حيكون الكتابة والقراءة مدموجين في واحد قسم، وحينقسم لجزئين، الجزء الأول والثاني. كل جزء 32 دقيقة، وفي كل جزء في 27 سؤال. بعدين حيكون في استراحة مدتها 10 دقائق، وبعدها ندخل في قسم الرياضيات اللي برضو ينقسم لجزئين، الجزء الأول والجزء الثاني. كل جزء مدته 35 دقيقة، وفي كل جزء 22 سؤال. بما إنه الاختبار صار أونلاين، صار تقريباً كأنه فيديو جيم، لأنه الاختبار وأسئلته تتغير حسب إجاباتكم في الجزء الأول في كل قسم. يعني مثلاً خلينا نقول في قسم القراءة والكتابة جاوبتوا في الجزء الأول مرة كويس، هيجيكم الجزء الثاني في القراءة والكتابة أسئلته أصعب، بس النتيجة النهائية تقدروا توصلوا فيها درجات أعلى. لكن لو أنتوا جيتوا في الجزء الأول من الاختبار وما جاوبتوا كويس، الجزء الثاني من نفس القسم حيجيكم أسهل، لكن الدرجة النهائية اللي ممكن تجيبوها في الاختبار حتكون أوطى. والجزء الأخير حتكلم عن مصادر ممتازة مجانية ممكن تستخدموها عشان تدرسوا للSAT. أولهم خان أكاديمي، عندهم كورس SAT Prep ممتاز يساعدكم إنكم تدرسوا وتحضروا الاختبار الSAT. وميزته لما تجاوب على سؤال غلط، الموقع يتابع أنواع الأسئلة اللي أنتم بتجيبوها غلط ويعطيكم تدريبات إضافية، فكده تقدروا تركزوا على المهارات اللي أنتم لازم تقووها. يعني خطة المذاكرة حتصير مخصصة لكم. وهذا الكورس بالشراكة مع كوليدج بورد، هي المؤسسة المسؤولة عن اختبار الSAT. وفي كمان تطبيق البلو بوك من كوليدج بورد، في اختبارات تجريبية، وهو نفس البرنامج اللي حتستخدموه يوم الاختبار. وأخيراً في حاسبة دازموس أونلاين، هي نفس الحاسبة اللي حتكون موجودة على الاختبار. هحط لكم الروابط في الوصف تحت، ولو في مصادر تانية تبغوا تشاركوها أو لو عندكم أسئلة حطوا لي هي في التعليقات. لا تنسوا تسووا سبسكرايب، وأشوفكم في الحلقات الجاية.